السلام عليكم ورحمة الله، تحية للإخوة جميعا. مبروك الفوز على فريق ما عرفناش فين كاين في الخريطة في العالم، أول مرة نسمع ليسوتو. فوز بمشقة الأنفس. تتواصل كوارث وليد الركراكي، يعني هاد الفراقي هادو ما خصناش شنو نقول لك، كل لعبة بالأولمبيين كنقراوهم الكرة. هاد انت تخسر تربح مع هادو بمشقة الأنفس. مازال الحب تيعطي اللعابة الحب الركراكي، مازال عنده شخصية ضعيفة ما يقدرش، مازال مفرعن عليه زياش يمشي يتيري أي coup franc تما تحطها تيتيريها، بيلانتيات تيتيريهم هو. زياش خصو يمشي من المنتخب. إلا بقيتي الركراكي بغيتي تمشي مزيان، هذا أول واحد خصك تمشي من تحيدو هو زياش. وانت يا واش ابراهيم دياز تيجلس، واش ابراهيم دياز تيجلس في مدريد مع الطياير وبالعنصريه ديال انشيلوتي وما كرهوش وما ما يدخلش كاع. راه كون ما كانش ابراهيم دياز كوايري راه بيريز كون راه صدرو، راه ما يخليهش. ورغم ذلك تيعطيوه ربع ساعات تيقلب الماتش راسا على عقب. انت مجلسو الركراكي، مجلسو علاش مجلسو؟ مجلسو باش حيت مجلس زياش، باش السي زياش ما يبقاش فيه الحال. ما قدرتيش تجلس زياش، جلستي معاه المعلم عندنا، جلستي معاه، وفاش بغيتي تدخلو خصك تدخل معاه زياش. الا بقات هكا راه ما كاين لا كاس افريقيا لا حتى شي لعبه، راه ما عمرها غادي تمشي مزيان. واش نقول لك، الله يعفو علينا من هاد الكره.